الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أتوب إليك منها لا أرجع إليها أبدا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أتوب إليك منها لا أرجع إليها أبدا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أتوب إليك منها لا أرجع إليها أبدا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء